السلام عليكم، اهلا بكم في قناتكم طبخ سهله وصفات سريعه مع يسرا. نتمنى تكونوا كلكم بخير وبصحه جيده ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم دواء او لا علاج طبيعي لنزلات البرد. اي شخص كيعاني من نزلات البرد ما عليكم غير تاخذوا هذه الوصفه اللي دائما كنعتمدها في فصل الشتاء او لا للزكام. مكونين جدا بسيطين ولكن المفعول ديالهم رائع. غنحتاجوا الكميه من الزنجبيل الطازج اللي كيكون بهذا الشكل. غناخذوا فقط كميه قليله منه على حسب الكميه اللي غتحضروا اكيد. وايضا ليمون الحامض. اذا غتحضروا كميه كبيره ديال نصف لتر او لا لتر من الماء يمكن لكم انكم تحتفظوا بها، فتوضعوا هاد الكميه يعني هاد القطعه مع لتر من الماء. انا غنحضر فقط نصف كوب، فيمكن لي انني نوضع فقط القليل من هذا مع قطرات من ليمون الحامض. ايضا يمكن لكم انكم تضيفوا العسل. خديت قطع صغيره بهذا الحجم غنضيفها على كوب او نصف كوب من الماء مغلي، يعني مغلي جيدا. غنضيف عليه هذه القطع ديال الزنجبيل، وايضا غنضيفوا عليه قطرات من الليمون الحامض. وكما قلت لكم يمكن لكم انكم تضيفوا كميه ديال هاد المكونات على حسب الكميه ديال الماء اللي وضعتوا. يمكن لكم هاد الخليط انكم تحتفظوا به اليوم كامل، يعني يبقى دافي. كتوضعوه في واحد الترمو اللي كيحافظ على الحراره او السخونه ديال الماء، وكيبقى معكم يوم كامل. كل شويه كتاخذوا منه. اكيد كتضيفوا قليل من العسل، تقريبا معلقه صغيره، باش تحسنوا الطعم ديالو لانه سيكون حامض نوعا ما. ف نوضعوه هكذا، كنغطيوه المده ديال 10 دقائق حتى كتطلق المكونات جيدا. بعدها عاد يمكن لكم انكم تاخذوه. بالنسبه للزنجبيل فهو كيعالج مشكله الزكام، كونه من المضادات الطبيعيه للجراثيم والعدوى الفيروسيه والبكتيريا المسببه لهذه الامراض الزكام ونزلات البرد. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى انه يكون فاتكم. هذا الكوب كتاخذوه يعني يا اما كتقسموه على يوم كامل يا اما تاخذوه مره في اليوم، ما تاخذوهش يعني بكميات كبيره. ايضا ممنوع منعا كليا على السيدات الحوامل، يعني ما يمكن لكمش انكم تاخذوه لان الزنجبيل كيسبب اضرار للجنين، فمن الافضل ما ياخذوه السيدات الحوامل. اما المرضعات فيمكن لكم انكم تاخذوا منه وما كيسبب اي مشكل للرضيع. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى انه يكون فاتكم وتجربوا هذا المشروب لانه رائع جدا والكثير والعديد من الناس كيعتمدوه خاصه في فصل الشتاء وانا واحده منهم. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديال الاشتراك في القناه باش توصلوا بكل ما جديد من الطبخ والوصفات، وايضا كل ما كيتعلق بالبيت. واذا ما كيوصلكمش جديد للقناه فيمكن لكم انكم تسحبوا الاشتراك وتشتركوا من بعد، يعني مره اخرى تضغطوا على الزر الاحمر هكذا باش توصلوا بكل جديد. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، وكنتمنى لكم بالشفاء العاجل ان شاء الله. بسلامه.